الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. أهلا أهلا، يسعد لي أوقاتكم، يسعد لي صباحكم، يسعد لي مساكم يا أحلى وأغلى متابعين بالدنيا كلياتها. كيفكم لليوم؟ اشتقت لكم، رجعت لكم اليوم بفيديو. بتمشي معكم هلقيني، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنا هيك رايحة مشوار أنا أبو محمد، عايزة شوية أغراض هيك للبيت. حابة أصوركم أجواء الطريق وشوفوا هيك أجواء بطرابلس كتير حلوة. الحمد رب العالمين، اليوم كان طقس حلو إنه مشمس، ما في لا غيوم ولا في شتاء. هيدا طبعا بصور لكم اياه. هلا بدي اروح صراحه، بدي اجيب شويه اغراض لرمضان، عايزه من كبايات، من شويه اشياء. فهلا كمان باخدكم بالفيديو هيدا افرجيكم محل دخلت له، محل كتير مرتب، محل كتير تقالي، بس الله وكيلكم ما اشتريت من عنده ولا قطعه. ما بينشرى الشيء لان كتير كانت اسعاره كتير غاليه، بس بنفس الوقت عنده كل قطعه للمطبخ. هو تقريبا 3 طوابق، بس عنده كل قطعه كل شغله غير شكل بتجنن. بس يلا كزرنا وتفرجنا، وعلى الفرجة مثل ما بيقولوا الفرجة ببلاش بالاخر. او محمد هم بالعجقه صراحه قام زوره بدخل بين البنايات. الحقيقة حبيت صوركم هيدي البنايات كمان، لك على البنايات ان شاء الله سبحان الله كلها عالي ناطحات للسحاب شبه يعني. وانا الله وكيلكم خاف كثير من المرتفعات. قال زوربنا ما غنى، ما دقي غير سيارات على الميلي وسيارات على الميلي. سبحان الله، على طول بيروت اجمالا طرابلس كل ضل عجقه عجقه سير قد ما بخبركم على طول. الحمد لله انا صفي للسياره وحطيناها على جنب ونزلنا على التصوير. بس صراحة ما أحسن صوركم كل شي. بعد ما صورت شوي صغيرة قام صاحب المحل بعت لي مع الشغل إنه ممنوع التصوير، بس ما بعرف ليش ممنوع التصوير. كان ما في شيء إنه مميز أو في شيء إنه لازم ما يتصور. شايفين هيدي الغزالة اللي عند الباب كتير حبيتها، تقريبا حقها طلب 50 60 دولار تقريبا، بس هيدي حلوة. بتعرفوا إيش ذكرتني بأيام ستة؟ كانت عن ستة إلا النملية أو الشعرية، ما بعرف اللي بيفهم علي شو يعني هيدي قصدها، أو كل شعبنا السوري بيعرف شو عم بحكي. هيدي قبل الكبار كان كلياتهم عندهم منها، وهلا هيدا سيستم عاملينه، ما بعرف هي من ميلامين او نايلون السميك يعني، بكون نخب اول. هي حلوه كتير كتير، تحطوا فيها الليمونه، تحطوا فيها الازاز، يعني شو ما تحطوا فيها، حتى ترتيب للثياب بنحط فيها. هي انا صراحه كتير حبيتها، بس بيني وبينكم استغليتها صراحه. اني ما هي طبقتين شفتوها معكم وسعرها بس غالي جدا. لا انا بفضل بالنسبه لي هيك سعر، لا خشب بفضل اكتر ما انه اشتري هيك قصص. بس هي حلوه، ما قلت لكم ذكرتني ايام ستة اللي النمليه كانت تحط فيها زيت الزعتر، تحطها الليمون بقلبها. كان هيك في اكل يطبخوه يحطوه في قلبها، ما يحطوه في البراد اذا كانت الدنيا ساقعه ودنيا شتويه. هلا بتذكر صراحه هيك الايام كثير كانت حلوه. وساعة شفتها قلت له محمد هاي ذكرتني بستي كانت عندها اياها زيت الشي، بس هي كانت من خشب والوابل إلها هذا الغربول الناعم. عاكله في احلى ماكل اياه. شايفين على طقم الفناجين عن جد روعه، ولا هالركاوي يا سلام، والله الصوين هو كله نحاس. صبايا الكبايات الصويني الصحون كله نحاس، بس اسعاره قلت لكم كتير كانت غاليه. الله وكيلكم حبيت اخذ كل هو هو لحسن صراحه نصورهم. هون رجعت انا وابو محمد على البيت، كنا مستعجلين من نعمل الغداء لما يجوا ولاد المدرسه. فشو خطر براسنا اخر شي نعمل كفته او اصابع الكفته، يعني طريقه اللحمه مشويه. ابو محمد هون كان حاطط له فقط ملح ورشه من البهار، وجعكم مع بعضهم. هون حط كيس شفاف وحطوا الصينيه، عملوا هيك اصابع انه عشوائيه، ما شرط عينه على قياس هلا اني لا لا. بهيدي الطريقه ابو محمد عمل لنا اياهم. كانت اليوم انا استرحتي من المطبخ الله وكيلكم. وشايفين معكم هيدي الطريقه حب ابو محمد هيك يزينهم، عن جد طلع منظر من غير شكل. شايفين بهيدي الطريقه كاني عاملينهم على السيخ، بس اني شو ابو محمد عملهم على الايد، لا سيخ ولا شيء. قلت له اعطيك سيخ الشوي، قال لك لا لا ما بدها. هلا هون بعمل لك اياهم، ما بدها بايدي، وعلى صح على
الكيس الشفاف بعمل لك اياهم. وهون بيناتهم قطعت بندورة انا صبايا كأني عم نشويها شوي، هيك أصابع حطيتهم أصابع الكفتة، وبيناتهم قطعت هيك البندورة كمان حطيتهم، وعلى جنب كمان قطعت الطرنشات من البصل وحطيتهم كمان بيناتهم. الله وكيلكم كأني عم تاكلوا لحمة مشوية، يا سلام. غير شكل من دياتي، مش من دياتي، لو محمد بيزعل من ديات أبو محمد، قول له أبو محمد يسلم دياتك ويعطيك ألف عافية يا رب. واللحمة قد ما إنها مدسمة ومدهنة، اسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، عن جد حطيتها بالفرن طلعت مسقسقة ومنغنغ غير شكل. هيك بدي كده ضفت لنا البصل، طريقة سهلة وكتير حلوة للمستعجل مثلي رجعان من السوق بده هيك أكلات سريعة وسهلة. هون حطيتها على جنب لما يحل بدك نصرفه من المدرسة لحطها بالفرن. بلشت أفرم السلطة، فرم الصحن السلطة كمان حطيته على جنب. اشتغلت لي شغلة بالآخر، الله وكيلكم. ولا شايفين معكم هيك؟ يا سلام يا سلام، المنظر لحاله يتكلم، غير شكل. شايفين لك كيف كل الدهن اللي بقلبه ما شاء الله تبارك الرحمن. هون كمان السلطة صارت معي جاهزة، ولاد قربوا يوصلوا من المدرسة. حطيت الملفوف الأبيض، حطيت البقدونس، حطيت الملفوف الأحمر والبندورة، بس الخيار ما حطيته لأن بنوتي ما بتاكل الخيار بالسلطات. وهون قطعت خبزة حطيت عليه المحمرة أو دبس الفليفلة، كأني تكون عاطين بمطعم، كأني تكون عاملين مشاوي أساسية بالبيت. شايفين هيك الخبزات هيك كلها حطيت لهم البقدونس والطنشات البصل. هون طلعوا معي سخنين وفحمتهم بفحمة، حطيت فحمة ورجعت غطيتهم. يا سلام، شايفين لي على المنظر، شايفين لي هذا بخار، شايفين الفحمة بخرتهم فيها، حطيتها بقلبهم وغطيتهم لمدة 5 دقايق بصينيتهم كانت. يعني عن جد ولادي اكلوا، انا ماما شاوي لي نشوي، قلت لهم لا ماما، بس البخار تبعين الفحم كلها تبخرت فيها الاصابع الكفتة. ويا سلام. وهيدي المرحلة النهائية اليوم لوصفتي، ان شاء الله عن جد تعجبكم. وصفة كتير سهلة وكتير طيبة، عن جد انه واحد مستعجل بدي اعمل كفتة بدي اعمل مشاوي، كتير سهلة وكتير طيبة. هون حد عملنا السلطة، اللهم صل على سيدنا محمد. حطيت مخلل وفيكم تحطوا لبن، بس انا قلت لكم ما بيزبط اللبن، هي اكتر شيء السلطات صراحه، بس في ناس بتحب اللبن العيران، بس انا من عشاق السلطات، انا لازم اطلع نمبر 1 بالسلطات. يا سلام يا سلام، الروائح بتشهي، الله وكيلكم. وهون بعد ما خلصتها الحمد رب العالمين، الله يديمها نعمه ويحفظنا من الزوال. هيدي الوردة مني لكل متابعيني، لكل شخص عم بيعلق تعليق حلو جميل مثله. هيدي الوردة بهديكم اياها، خصوصا هلا عم سجل فيديو، هيدا كان اليوم عيد الفالنتاين. بهدي الوردة لكل محبيني بالقناة، وبتشكر كل واحد عم بيحط تعليق جميل مثله، لكل مشترك بقناتي وكل شخص عم بيتفاعل معي، عن جد بتشكركم من قلبي. واتمنىكم كمان بهالفيديو عن جد ما تنسونا من اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ليوصلكم كل شي جديد. وبتمنى كمان تحضروا الفيديو للآخر، لأن عم يحضر الفيديو ربعه ما عم يمشي الحال، عم يهبط الفيديو. بتمنى مشاهدة أقل شي من 3 ل 4 دقايق لحتى الفيديو يعلى. وهلا بنرجع لوصفتنا ولمطبخنا. شو رح تعمل اليوم؟ شو رح أخبركم شو رح أعمل. صراحة كنت عم بقلب بالتليفون على التيك توك، شفت واحد ياباني مدرسيني صراحة ما عرفت برمجه، بس عامل كيكة الله وكيلكم الجريفون أو أبي ميلو. فأنا حبيت كتير كتير الكيكة بالجريفون أو بميلو، ما بعرف إذا بتزبط ولا لأ، حبيت عن جد شارككم هالوصفة وأعملها معكم. بس النتيجة النهائية واو، عن جد واو، طلعت كتير طيبة. إنه بين الحلو على الحامض، ما بعرف إنه كان هيك مختلط، بس حبيت كتير كتير. فرح أعمل معكم كيكة الجريفون أو أبو ميلو أو البوملي في ناس بتقلها. الكيك مثل طريقة الكيك العادي كنت بعمله معكم كل مرة، هو ذاته. حطيت 5 حبات من البيض، شايفين معكم. حطيت عليهم كمان اللهم صل على سيدنا محمد كباية وحدة من السكر، ورشة من الفانيلا، ومعلقة من الخل. خلطتهم منيح لتصير عندي خليط انه دبل بقوله مكثف جدا. برجع بضيف عليهم اللهم صل على سيدنا محمد كباية ونص من الطحين. وهذا شايفين عليك معكم عم ضيف، تحبوا كباية من الحليب
عليهم أو كباية من المي. فأنا ضفت صراحة المي وعم بشرش آخر مرحلة البيكنج باودر ضفت عليهم. وهلا هيك كمان كله عم بنخلط، أنا خلطه صراحة قبل. ضفت عليهم كمان الكباية ونص من الطحين شايفين معكم. عم بقلبهم هيك كلياتهم مع بعضهم. هلا بحطهم هيك مثلا بالصينية شايفين معكم او بقالب الكيك اللي عم بعمله. وما تنسوا اللون، كان هو حاط اللون الاحمر، ما تنسوا اللون الاحمر كمان، حط اللون الاحمر ان هي كان عليك بالجريفون الاحمر والبوملي. شلتهم هيك على سطح المجلة، كيك عادي جدا صبايا، ما تخافوا منه ابدا ابدا يعني. شلته حطيته بالفرن لمدة تقريبا اكل معي بالفرن بين نص ساعة واكتر شوي. طلعته من الفرن، هو كان الموديل اللي عامله مربع، وانا الله وكيلكم صينية المربع مضيعتها ما كنت شايفتها. فشلته من الفرن قطعته مربعات 2، وبالكريمة شايفين شوي من البوملي على شوي من الجريفون، خلطتهم بالكريمة وبهيدي الطريقة شايفين معكم. حطيتهم مع الكريمة، بس عن جد صبايا طلعت بالاخر عن جد واو. بس ما تنسوا تسقوها، بدهم تسقاي. بس هو سقاها بالجريفون، انا صراحة ما حبيت سقيها هيك، سقيتها بالحليب، او انا الناس بتحب تسقوها، بس انا خفت انه صراحة تمرمر او اي شيء، فما كتير اشتغلت يعني. اشتغلت شوي من عنده، واخر شي رجعت لأنا لخبرتي بايام الكيك. هاي اول طاوله هيك شايفين معكم، عم فرجيكم مرحله تانية كمان. رجعت قطعت شوي او من اللهم صل على سيدنا محمد، شوي من البوملي وشوي من الجريفون كمان مع الكريمه كنت خالطتها. وهيدي الطبقه التانية. رح تقولوا لي معقول كيكه بالبوملي وكيكه بالجريفون؟ ايه مع بعض معقوله عن جد. انا ساعات جربتها صراحه خايفه منها، كانت هيدي اول تجربه لإلي صراحه، مش بالكيك، تجربتي بانه كيكه بالجريفون. حبيتك انه جربها واعملها. واحكيكم عن جد بصراحه رايي بكل صراحه، يعني اخذ طعمة الميكس بين عليكم الحلو على طعمة مرورة الجريفون على ابو ميلو الحلو. انا عن جد صبايا حبيتها، بتمنى انتوا تجربوها وتكتبوا لي رايكم بالتعليقات فيها. شايفين على المنظر ما احلاه، عن جد شي فاخر من الاخر. انا ما توقعت تكون النتيجة النهائية روعة وطعم كتير طيبة. كان عندي اخر شي هيك شوي كمان، هو كمان نفس الشي زينا على الوجه نفس الطريقة. انه تعرفوا انه هي شو قلبها مثل وجهها، كل قلبها مثل ما احنا نحشيها بالشوكولا نحشيها باي فواكه، لا هي اسمها كيكة الجريفون، ان هي معمولة من الجريفون. وهلا هيك زينتها بوردة الحب، هيك حبيت اتفنن بالاخر، حس القالب يطلع معي انه شو بدي اقولكم، انه الالوان متخالطة مع بعضها، يعني بين ابو ميلو وبين الجريفون على هيدي الزهرة اللي حطيتها كتير حلوة. حبيت بصراحة بالاخر كتير هذا بتحسي عن جد تحفة فنية بالاخر. عم بتفنن، ما عم بتغزل بوصفتي لليوم عن جد، اني كنت كتير مبسوطة فيها. كانت تجربتي الاولى بكيكة الجريفون. انا ما بعرف كيكة شوكولا، كيكة فريز، كيكة برتقال، بس انه كيكة الجريفون صراحة ماني شايفتها ابدا ابدا. بس حبيت هالوصفة وحبيت جرب لكم اياها واعملها معكم لاول مرة. وبرأيي بصراحة انا حبيتها كتير كتير. اللي بحب هيك الميكس انه مختلط بين النكهات، هايدي لإلكم جربوها. وهلا بعد ما تجربوها على طريقتي اكتبوا لي بالتعليقات، وبودعكم باي باي.